الجزائر، غادي تضحكوا كبار وصغار، فيها كوميديا و les acteurs، attention تروحوا ailleurs، يسموها sans commentaire، غادي تضحكوا كبار وصغار، فيها كوميديا و les acteurs، attention تروحوا ailleurs. اليوم رانا جينا من كل مدينة تلمينا، يوم رانا جينا من كل مدينة تلمينا، ديروا قعدة زينة قاع نسهو ماذا بينا، ديروا قعدة زينة قاع نسهو ماذا بينا، سموها sans commentaire، غادي تضحكوا كبار وصغار، فيها كوميديا و les acteurs، attention تروحوا ailleurs. اسمع الزوج، اش راك دير هنا؟ هاني نحط في العلفه ابويا. والخرفان وين راهم؟ خليت عندهم بغداد. شوف الزه ولدي، انا م remarqué حاجة في هذه الفيرما، دائما ينقص خروف. عندك الحق ابويا، انا تاني كل خطره تبان لي الغلم ناقصه. حتى انت راه عندك شك. نعم ابويا، ونبغي نقول لك واش طالين علاه يدورها لي. قول لي ابويا، انا تبان لي غير ذيب. ذيب؟ ما كان لا ذيب لا والو، الذيب هو البنادم. صحة ابويا، واحد الوسواس راه دايني بعيد، راني شاك في عمتي. عمتك؟ كيف عمتك؟ تبان لي مصفوقه وعينيها ما يعجبوش. اسمع، هاك تخرن نتايا، روح عليا، روح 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 راسك ابويا، انا قلت لك. سبحان الله العظيم، والله انا ما فهمت والو في هذه الفيرما الزريبه، كل يوم ينقص خروف والخاين ما بانش. ان شاء الله هذا الخاين ينقضب ينقضب. هوبول. صباح الخير عمتي. خير. Comment allez-vous؟ Allez-vous bien؟ غاية راك تبكر ذو الايامات. شوفي عمتي، نشوف واحد المنام ومعايا وحده شعرها اصفر. شو هي تهضر بالفرنسيس. ايوا. هي وقالت لي، قالت لي زعما، قالت لي متشرفين. هي انا ستها قالت لي متشركين. شوفي عمتي، انا باغي نتزوج، ياك تعاونيني. باغي تتزوج؟ واه. وشق البحر من هنا. وشق البحر من هنا. واه. شق البحر ومنا، لا بحر ومن هنا نتزوج. البحر ومن هنا. ها علاه؟ كاين زبيده بنتي. لا ساجيه، ودير لك المبسس، دير لك البغرير، تدي قاوريه تعرف تقلي غير البيض. لا انا خاصني immigrée شعرها اصفر ودايره هذيك الزاج لا يجي في العينين. شوف قيفوح، هذيك غير بنتي وتصورت لك بصفة واحدة اخرى في المنام. زعما؟ صاحبتك شعرها كحل. علاش كي تتزوج دير الصباغه دير البنتوره؟ شوفي عمتي، انا خصني immigrée تخرجني من الميزيريه وتوكلني زلابيه. تبقي على خير. من وجهك نص بنادم. زبيده بنتي قعدت. والله يا جماعة راني حاير في هذه الزريبه هذه. شوف يا خويا العزيز، انا لو كان تساعفني تنجح في حياتك ونعرفوا الخاين شكون. ماذا بيا؟ عطيني الفكرة تاعك. انا نري عليك، راه عندك زوج ولاد الله يبارك، 7.5، كل ليلة يبات فيهم واحد عساس. هذه هي. انا ما بارش، انا غاب تغطوشني الغولة. غوله واه، ده هو الغولة. اسمع، تبات وتبدا من اليوم 3 ايام تاعك الاولى، ومواك نزيد انا 3 ايام. على بات، انا على بات، انا ما كنتش انت الاول. باقي ال tour تاعك تبدا 3 ايام هذه، وتزود 3 ايام الجاية نبداها انا يا خويا. عمتي هضري معاه. حي، هادو هما الاولاد، هادو هما السبوعه اللي هضرت عليهم. ها شتي عمتي، غيانه غيانه وهو ما يخدمش. ما عندك اولاد. هاكي تشوفي. بركي ما تشعلي في النار، بركي اخر. والله يتعس. 3 ايام 3 ايام. زعف ولا طقطق. يا زاوية ولدي، بدا انت اليوم، غدوه ان شاء الله ربي برحمته. وقفوا مع ابوكم، هذه ما هي حاله. او غيانه عمتي، عييت. غسلي مليح باش نشلو، مادام راهي الشميسه نشر القش. صح، زيدي موراه هذا الابيض، ما تخلطيليش دا فيه دا لك حل مع الابيض. على بالي. صباح الخير عمتي. صباح الخير. خيرين. مانيش مليح. مالك؟ والله لا حاقريني عمتي، كاتليني على داك انا نعس، و3 ايام ب3 ايام. مالا بوبو داير شنوفه. شوفي الزاوق ويا يعس، انا كرهت. هذا ما كان دوك نهضر معاه يدير لك ليلة بليلة وفوقها حليبه. نبغي حليبه عمتي، راني كي ندير هاك راني نرقد، نقعد عام غير راقد. خاصتك غير حليبه، هذا ما كان. قيفوح راك كبير، مازال تشرب حليب. علاه الكبار ما يشربوش؟ لا. كنتي راه عاد صغنون يغوي. كنت عارف. غسلي غسلي وكل ما ينقطع. شوفي المندوبه عندها سنان تاع حليب. دوك يكبر. يا ويلة. ويلة. أيوة ويلة. ويلة. أيوة ويلة. مياو. خب عليا، خلونا نريحو. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. تا هو مش تعجب يا خويا، غير زبيدة سحرتني، يبانوا لي الصوالح اللي نهتف. وعلى زبيدة تسحر. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. كاك أستاذة؟ لاباس الحمد لله الحاج، واش راك؟ لاباس راك مناح؟ يا ترى يا بنتي l'affaire تاع l'hôtel وين راه واصله؟ معليش سمح لي دقيقة نبقى نشوف لك ال dossier. المهم الحاج كما يقولوا القضية ديالك راهي في la fin، والقضية l'hôtel ان شاء الله رانا فارينها. القضية هذه تتطلب وقت طويل. ما تطلبش بزاف الحاج، ان شاء الله كما يقولوا في شهر ولا شهرين نفروها ان شاء الله. والله يا بنتي انا خايف من العائلة. ما تخممش الحاج بزاف، وعلى العائلة علماش العائلة، انت العائلة ماشي انت اللي جبت العائلة، علاش راك تخمم؟ هذا قاعدة تخمم ولا تزاقات كاع تجيب ولادك نتناقشوا معاهم. بارك الله فيك، شكرا. المهم الحاجة ان شاء الله القضية رابحينها رابحينها. تفضل. بارك الله فيك استاذ. نمزح. Allez, allez, allez، سموه sans commentaire. Allez, allez, allez، غادي تضحكوا كبار وصغار. Allez, allez, allez، فيها كوميديا و les acteurs. Allez, allez, allez، attention تروحوا ailleurs. Allez, allez, allez، يسموها sans commentaire. Allez, allez, allez، غادي تضحكوا كبار وصغار. Allez, allez, allez، فيها كوميديا و les acteurs. Allez, allez, allez، attention تروحوا ailleurs. اليوم رانا جينا من كل مدينة تلمينا، يوم رانا جينا من كل مدينة تلمينا، ديروا قعدة زينة قاع نسهو ماذا بينا، ديروا قعدة زينة قاع نسهو ماذا بينا. سموها sans commentaire. غادي تضحكوا كبار وصغار، فيها كوميديا و les acteurs.